مساء الخير عليكم يا جماعة. وتحياتي ليكم. يعني احنا في الحلقة التانية من حلقات سلسلة الحوارات والنقاشات دي اللي بعنوان راشز جوه. وهي سلسلة من الحوارات بدأت مع بمبادرة من فريق القيمين على مشروع يونايتد سكرينز، أو هو مشروع الشاشات المتحدة، اللي هو بدأ بمبادرة من مركز صافي للفنون المعاصرة في برلين. وهو راشز هي سلسلة حوارات بين المهتمين بين التكنولوجيا والسينما. بنحاول نشوف إن هي بتفكر في السينما والتكنولوجيا بما هو أبعد شوية من الحدود الزمنية والمكانية للعروض السينمائية، والتفكير في إنه المساحة اللي بتتخلق واتكثفت بشكل كبير جدا مع الوقت بتاع الوباء والكورونا وكوفيد، المساحة اللي بين التكنولوجيا والسينما، واللي هي في قلب النقاش بتاع سلسلة النقاشات دي راشز، زي ما قلت، اللي هي ضمن برنامج آم، آم، ومشروع الشاشات المتحدة، اللي هو بدأ بمبادرة من صافي، ودلوقتي هو في المرحلة الثانية بتاعته بشراكة مع مجموعة من المؤسسات، منهم المؤسسة اللي أنا بمثلها في هذا الحوار، وهي وكالة بهنة، وهي مساحة فنية معنية بشكل أساس بالسينما والأفلام والفنون المعاصرة والتعليم البديل، وفي اسكندرية في مصر. وكمان معانا شبكة ناس، شبكة الشاشات العربية البديلة، وجمعية أفيك من تونس. وكل دول بيمثلوا هم الشراكة مع مركز صافي لمشروع الشاشات المتحدة، اللي هو مشروع طموح منه هو بنى شبكة للنقاشات والورش والمعارض التفكير في فكرة توزيع الأفلام والأفلام البديلة أو المستقلة أو التجارية، والفيديو آرت والأفلام التجريبية في السياقات الجنوبية بشكل أكتر، والتفكير كمان في الثقافات السينمائية اللي بتطلع في السياق جنوب العالم أكتر بشكل غير مركزي. والموضوع النهاردة اللي هنتكلم فيه هو موضوع بشكل كبير مرتبط بفكرة بالسياق اللي ليه علاقة الوقت اللي فات، الثلاث شهور اللي فاتت، فترة كورونا وكوفيد، واللي هي فترة التواصل مع الأفلام والفرجة على الأفلام، و الطريقة اللي بنشوف بيها الأفلام بقت أكتر إن احنا نشوف الأفلام على، لو احنا عندنا أفلام على هاردات بنتفرج عليها، أو بنتفرج على منصات أونلاين سواء التجارية أو الشوية بديلة زي موبي ومبادرة أفلامونا، أو أفلام على نتفليكس أو شاهد. وهي دي بقت المساحة اللي بنتفرج عليها الافلام. يمكن بنقدر كمان نشوف عليها الافلام عربي ومصريه وافلام مختلفه ومتنوعه من سياقات مختلفه من غير رقابه، و آم، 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 افلام مثلا ممكن نشوف افلام ما عرفناش نشوفها في السينما، زي مجموعه افلام يوسف شاهين مرممه. بقينا بقى في العروض ان احنا نتفرج على افلام يوسف شاهين، افلام يسري نصر الله، بدون قطع بدون رقابه. وافلام ما كانش فيه، افلام حديثه جدا ما كانش عندنا الاتاحه ان احنا نشوفها مثلا في السينمات، بقت في سهوله ان احنا نقدر نشوفها في اماكن مختلفه في مصر والمنطقه العربيه. وده وفي مقابل ده كل الاماكن، سواء السينمات او السينمات اللي مهتمه بعروض الافلام اللي مش تجاريه قوي، او الافلام الفنيه شويه، او المستقله والبديله، كل السينمات وكل المراكز الثقافيه والفنيه اللي بتعرض افلام مش تجاريه قوي او بديله شويه مستقله، ما كانش في المساحه ان هي تقدر تفتح او تشتغل، وبالتالي بقت بشكل ما
كل بنيتها التحتيه و الناس اللي شغاله فيها اقصد، والاماكن وصيانه الاماكن والناس اللي شغاله فيها مهددين معيشيا، مهددين مكان، والناس هتيجي امتى وهيحصل تواصل ويبقى في مساحه نعمل عرض والناس تيجي تتفرج عليه ونعمل مناقشات. ده ممكن يحصل امتى؟ لحد دلوقتي مش عارفين شويه نتعامل معاه بشكل مؤكد انه ده هيحصل في وقت قريب. دي فكره انه احنا بقينا بنتفرج على المنصات دي بشكل اساسي للتواصل مع الافلام. هي فكره طالع منها اسئله كتيره حابب اتناقش فيها النهارده. انا اسمي علي العدوي وبشتغل في وكاله مهنه اللي هي واحده من شركاء مشروع الشاشات المتحده، ومعايا النهارده نور الصفوري. نور محررة وناقدة سينمائية وباحثة ومهتمة بالنشر وتحرير سلاسل نشر، ومعظم شغلها بيتحرك بين المساحة بتاعت الفنون المعاصرة أو مساحة السينما. ومن فترة أنتجت شبكة ناس، شبكة الشاشات العربية مطبوعة، كانت الباحثة الأساسية فيها وحررتها نور، هي المطبوعة دي اللي هي رصد جماهير السينما. وهي مطبوعة في رأيي هي مطبوعة مهمة ورائدة. يمكن في كتابات حصلت بشكل كتير أكتر بشكل أدبي حوالين ذكريات الجماهير وذكريات الناس مع السينما، أو دراسات باللغة الإنجليزية، لكن إنه يبقى في دراسة بالعربي فيها مساحة المعلوماتية والتحليلية على جمهور السينما في مصر، إن الموضوع يوسع لجمهور السينما العربية وغير العربية في المنطقة العربية. ده مهمة، وده من ضمن الحاجات اللي ألهمت فكرة النقاش ده، إنه احنا نفكر في سؤال الأفلام مع بالتفكير من السينما ومشاهدة السينما من منطقة الجمهور أو من منظور الجمهور. ومعانا كمان مصطفى يوسف اللي هو منتج ومخرج وساعد وبرمج في مبادرات بين الإنتاج وتطوير أدلة لتعليم الأفلام لأعمار مختلفة، ومؤسس موقع النقد السينمائي ترسو، و أنتج أفلام اتعرضت في أماكن مختلفة. وأعتقد كمان برضه هو مهتم بشكل كبير بالمساحة دي اللي ممكن نتكلم عليها، هي مساحة السينما والتكنولوجيا. أنا عارف إن أنا ما عرفتش يعني ضيوفنا بشكل كويس جدا، بس إنه هتيجي حاجات أكتر ممكن نتكلم عنها، وممكن لما تيجوا تتفرجوا على هذا العرض ممكن تشوفوا أو هذا النقاش يعني تشوفوا تفصيلا هم الشغل كتير المهم اللي عملوه قبل كده. سؤالي للاتنين في الأول هو اللي حابب ابتدي بيه، هو سؤال انتوا بتفكروا ازاي في مستقبل القاعات؟ ولما بقول القاعات بجمع الثلاثة اللي هو في الحقيقة الثلاثة مهددين، سواء السينما، الصالات التجارية، أو المساحة الفنية. اللي لو بنتكلم لو بنتكلم انطلاقا من مصر، احنا على حاجة شبه زاوية مثلا، وبنتكلم على مراكز فنية كتير عندها برامج شبه دورية ومستقرة لعروض الأفلام، ولحد دلوقتي ما عندهاش الفرصة كبيرة. ان طبعا بعض السينمات رجعت تشتغل، زاوية رجعت تشتغل، بس فكرة انه يبقى فيه جمهور اللي بيروح سينمات وبيساعد على بقاء هذه السينمات وتمويلها وبقائها ما بقاش هو ما بقاش ممكن التفكير فيه زي عوالم ما قبل الكورونا. ف سؤالين، انطباعاتكم او انتوا شفتوا الفتره بتاعت الثلاث شهور بتاعت احنا عموما قاعدين بنشتغل وبنتفرج على افلام قدام شاشات الكمبيوتر، وبنشتغل وبنتفرج وبنعمل وبنعيش حياتنا كلها في اوضه والكمبيوتر شغال، بنتفرج على افلام، بنكلم بعض، بنشتغل، بنعمل كل حاجه بالشكل ده. والعلاقه مع الافلام
ومستقبل فكرة القاعات في الفترة الجاية شايفينه عامل ازاي؟ ممكن نبتدي مع نور ثم مصطفى لو تحبوا يعني بس يعني مساء الخير. هاي علي، ازيك مصطفى؟ طيب أنا هابتدي بالانطباعات عامةً، وممكن بعد كده يعني نتكلم على مستقبل القاعات. أنا كانت الحاجة اللي بتفضل تيجي على بالي الفترة اللي فاتت مع زيادة عرض الأفلام أونلاين، إنه إحنا طول الوقت الأفلام كانت بتتعرض أونلاين، بس هي الحاجة اللي اتكثفت أكتر يمكن خلال فترة كورونا هي برضه الدعم المؤسسي لعرض الأفلام أونلاين. فبيبقى في مؤسسات كانت بتنظم فعاليات وبرامج أفلام في قاعاتها أو في المراكز الثقافية، ابتدت يحصل الحاجات دي أونلاين. فبالتالي جاء إحساس إنه إتاحة الأفلام أونلاين، أفلام ممكن تكون ما كانتش بتعيش كpirated copies أونلاين مثلًا، اللي هو كان النوع الأساسي من الأفلام اللي موجودة أونلاين كانت بتحصل من خلال فعل القرصنة يعني. فابتدى يبقى عندك أفلام مش مقرصنة متاحة ومش من خلال برضو المنصات اللي هي بتبقى باشتراك وبتلزم الناس بدفع مبلغ شهريا علشان يعرفوا يتفرجوا على الأفلام. فدي كانت حاجة جديدة ممكن تكون حصلت على مؤسسات ما كانش ده جزء من نشاطها قبل الكورونا. طبعًا الموضوع ده ممكن الواحد ياخد ويدّي فيه كتير، لإن هي الحاجة اللي كانت يعني كنت دايمًا لمّا باتكلّم مع أصدقاء أو معارف حوالين إزاي إن إحنا مش ملاحقين يعني إنه نتفرّج على ده ولا ده ولا ده، كان دايمًا كده بارجع شوية للحظة سابقة وإحساسنا باليوتوبيا تجاه الأونلاين، يعني إن إحنا كان في كده إحساس طول الوقت إنه الحاجات اللي أنا مش هاعرف أشوفها في أي مكان علشان الحركة ممكن ما تبقاش يعني جغرافيًا ما كانش هيبقى متاح ليّا إن أنا أتفرّج عليها أو لأي سبب تاني الرقابة ما كانتش هتخلّيها تنزل في قاعات السينما في مصر، كان بيبقى الإنترنت ملاذ يعني إن إحنا نعرف نشوف الحاجات دي حتى بlow quality images. وطبعًا إحساس اليوتوبيا ده كان مرتبط يوتوبيا تقنية كمان حوالين الإنترنت، إن الإنترنت هيسمح لنا إن إحنا نتحرك بعيد عن سلطة وهيمنة المؤسسات اللي ممكن تكون بتأثر على حركة الإنتاج والتوزيع والتداول على الأرض، يعني بره الإنترنت في الواقع. فكان إحساس اليوتوبيا ده مرتبط بحاجات كتيرة حوالين إحنا كنا بنشوف الإنترنت إزاي. الكورونا خلّت طبعًا الإحساس ده مختلف، إن هو ما فيش فعل اللي هو التزاوج ده ما بين الجزء التقني للإنترنت ورغبة في إن الواحد يتيح بأكبر قدر ممكن. هو الإنترنت ابتدى يستخدم كمان علشان يعني كامتداد للفضاءات الphysical online، فلسه في نفس الgate keeping dynamics اللي كانت ممكن الواحد يشوفها offline، يشوفها في شبكة الإنتاج والتوزيع والتداول الرسمية، فبتم إعادة إنتاجها أونلاين بأشكال تقنية مختلفة. فبيجي سؤال الإتاحة أونلاين ده برضه بسؤال تاني، إحنا ممكن نكون فقدنا إيه يعني من اليوتوبيا اللي كانت عندنا في فترة سابقة عن الإمكانيات اللي بيفتحها لنا الإنترنت لإتاحة غير يعني ما عندهاش حدود إطلاقًا. يعني كان باحس إنه ده كان في فترة قبل كده كان ده دايمًا الإحساس اللي بييجي للواحد لمّا يفكّر في علاقة الأفلام بالإنترنت يعني. فدي كانت الحاجات اللي كنت بافكّر فيها وبالنسبة لي السؤال بتاع علاقته بالبحثية يعني يمكن باتصوّر إنه البنية التحتية يعني الإنترنت طول الوقت هو جزء من البنية التحتية اللي بتدعم شغلنا في المجال الثقافي.
باشكال مختلفه، من اول احنا ازاي بنبعت ايميلات وازاي بنتواصل مع بعض ونتواصل مع شركات التوزيع فهو دايما كان موجود. وعمره ما هدد عروض الافلام، حتى المقرصنه اونلاين عمرها ما هددت رغبه الناس في ان هم يتجمعوا ويتفرجوا على فيلم، سواء في قاعه السينما او في نادي سينما او حتى مع بعض في البيت. فبحس ان هو يعني هيستمروا الاثنين. ما بتصورش انه في تهديد من الانترنت على بقاء قاعات السينما. بقاء قاعات السينما تحت تهديد تاني، تهديد هشاشة البنية التحتية، صعوبة تأمين ميزانياتهم، الأطر القانونية اللي بيحتاجوا يشتغلوا حوالينها. فبحس إنه هشاشة البنية التحتية اللي بتدعم الفضاءات السينمائية هي مرتبطة أكتر بأسئلة، يعني أسئلة الماتيريال كونديشنز اللي بيشتغلوا جواها، مش تهديد من الإنترنت يعني. وفي نفس الوقت يمكن دي حاجة ممكن نتطرق ليها أكتر بعدين. أنا بتصور إن هما كمان اللحظة اللي إحنا فيها دي بتحمل كده إمكانيات كبيرة، إنه الواحد برضو يفكر تاني إحنا ليه عايزين الناس يروحوا قاعة السينما، وإزاي ممكن إن إحنا نعيد تخيل دور القاعات دي في دايرة الإنتاج والتوزيع والتداول المهيمنة يعني. مصطفى. ازيك يا نور، ازيك يا علي، عاملين ايه؟ هو طبعا الاخر نقطه انت اتكلمتي عليها يا نور هي النقطه اللي انا عايز ابتدي بيها. آم، فكره الامكانيات يعني ايه الامكانيات الموجوده في الفرصه الجديده دي. وبحس من وجهه نظر الصناع طبعا في آم، في مكاسب جديده. في مكاسب انا بحس انها مكاسب اساسيه كده، مش يعني صعب نرجع فيها. اول مكسب طبعا هو قضيه الرقابه. انه انت صعب جدا تعمل رقابه مهما حاولت. انت ممكن تعمل رقابه على المنصات المصريه، ممكن تعمل رقابه على انه الناس تتيح خدمه مدفوعه جوه البلد، بس ما تقدرش تعمل رقابه فعليا على بس افلام على الانترنت. وبالتالي ده امكانيه لصناع العمل، يعني من وجهه نظر، يعني لو انا همثل هنا صناع الافلام يعني. فده إمكانية كبيرة هايلة، يعني إنك أنت تقدر تعمل، لو قدرت تعمل الفيلم اللي أنت عايز تعمله، لو قدرت تنفذه ومش عارف تعرضه بسبب قيود رقابية، المجال الجديد ده أو المساحة الجديدة المفتوحة دي بتفتح يعني صعب تقفل عليها مهما حاولت، مهما حجبت في VPN، مهما يعني فاهم. فدي حاجه. طبعا الامكانيه التانيه اللي انا بحس انها هي برضو سلاح ذو حدين، هو فكره التحكم في التوزيع. انه طول ما الحاجات بيتوجد منها نسخ افتراضيه على الانترنت، طول ما هتفضل يتوجد منها نسخ تانية. يعني هي شويه كده، يعني قصدي هو هي صورة جمالية شوية، بس فكرة إن أنت أول لما أنت بتحط أي صورة ليك على الإنترنت، تأكد إنه على الأقل في شخص واحد ممكن ينزل منها نسخة، والشخص ده ممكن حد تاني ياخد منه نسخة، إلخ إلخ. نفس الحكاية بالنسبة للأفلام، مهما كان برضه المنصة اللي أنت بتعرض عليها هي منصة مقفولة. تأكد إنه في ناس بيقدروا يقرصنوها، وبالتالي وفي حد ممكن يهتم إن هو ياخد نسخة من فيلمك، حتى لو فيلمك ده هو أوحش فيلم في الدنيا. يعني في شخص هيهتم إن هو هياخد منه نسخة، وبالتالي في احتمال حياة أطول لكل الأعمال الفنية. بالنسبة لي دول يعني إيه المكسبين الأساسيين والوحيدين يمكن في فكرة العرض والنقل. في طبعا كلام عن الإتاحة وكده، وإنك أنت تقدر توصل لمناطق أبعد، بس أنا بالنسبة لي دول الحاجتين اللي يهموا صانع العمل. آم، من تاني من وجهة نظر صناع الفيلم يعني، أو بالتحديدا أنت بتقولي بتفكروا إزاي في الموضوع، يعني ده كان السؤال. لو أنا هفكر كمنتج مستقل
فكره اثر وجود طرق عرض جديده افتراضيه على السينما. هو مش السؤال الاهم يعني اللي هو السؤال المادي، معرفش ده هنتطرق له بعدين يعني في المناقشه، بس الحاجه الاساسيه اللي بفكر فيها انه نفس موازين القوى اللي بتتحكم في الايراد اللي موجوده في التلفزيون واللي موجوده في التوزيع التجاري هي نفسها اللي بيعاد انتاجها ايا كان طريقه العرض. يعني طريقه العرض هي مجرد تكنولوجيا. الفي اتش اس كان طريقه عرض، لما كان نتفليكس ده بيبعتوا ديفيديهات للناس ده كان طريقه عرض ثانيه، ولما بقى طريقه بث على شبكه الانترنت ده طريقه عرض. بس موازين السوق هي ثابته. بالعكس هي بيعد ترسيخها، يعني لانه كمان مدعومه بفكره. قبل كده كان بيبقى الكلام بتاع الجمهور عايز كده او ما اعرفش ايه، او المنتج شايف ان الجمهور عايز كده. دلوقتي بالنسبه للمنصات، المنصات اللي عندها قدره تحليليه قويه، يعني ده الداتا بتقول لك ان الجمهور عايز كده. وبالتالي نمط الافلام اللي ممكن يعني معدل الريسك في حاجه زي كده اقل في الحقيقه من معدل الريسك مثلا زمان مع التوزيع التجاري. هي ما انا ما بشوفش ان فيها فرصه حقيقيه لانتاج انواع مختلفه من الافلام قد ما وجود الشيء ده في فرص تانية ليها علاقه بمضمون الفيلم. كدخل للفيلم يفضل اكبر دخل للاسف هو التلفزيون، سواء بسبب ان التلفزيون ده وراه مؤسسات بتدعمه، حكومات بتصرف له ميزانيات، او معلنين واعلانات وكده. يظل التلفزيون هو مصدر الدخل الاساسي للافلام بشكل كبير، يعني فوق كل شيء تاني. وانا كمنتج يعني ما اقدرش اعتمد على اي حاجه قد التلفزيون. وبعديه المنح والدعم، اشكال الدعم المختلفه، ثم بقى لو التوزيع التجاري ده لو فيلم مين ستريم يعني او كده. بس يفضل هو من اقل حاجه، ثم الاونلاين، يعني ثم المنصات الموجوده اونلاين. فهو ما فيهوش فرصه ماديه حقيقيه، ما اعتقدش ان هو هيغير، مش هيفتح باب الناس برضو في كده ورديه كده في التصور انه يا معلم فيلمك ده ابعته لنتفليكس هيعملوه على طول. انا ما اتصورش ان ده هيحصل. انا اتصور انه برضو نفس حسابات السوق ونفس حسابات الجمهور عايز ايه هتدخل، وبالعكس بقى هتبقى اقوى، لانها مش مجرد نظريه الحاج احمد او الحاج محمد. هي نظريه، هي معاه داتا بتقول له بالارقام انه والله المتفرج عايز الكلب يهوهو في الدقيقه 30، فانت هتحط كلب يهوهو في الدقيقه 30. وده اللي بيحصل فعلا يعني. عظيم جدا. يعني حاسس انه ده ممكن ياخدنا للسؤال التاني اللي عاوز اساله لكم، بس في نقطه كانت نور اشارت اليها. حاسس ان هي مهمه برضو لو اتكلمنا عنها شويه، ثم وهحاول اربطها بالسؤال التاني، يعني انه اللي هو السؤال او مساله الجماليات. لو ممكن نتكلم عليها. نور اشارت انه بشكل من الاشكال انه حتى فكره الافلام اللي احنا في الفتره دي، في خلال فتره الحجر والعزل الكبيره اللي هو حوالي 3 شهور، بشكل ما من حوالي شهر، اكتر من شهر، الناس ابتدت تتحرك اكتر. لكنه مثلا على 3 شهور بنتكلم في انه في افلام كتيره جدا من الارشيف اللبناني مثلا في بدايه الالفينات والتسعينات، وافلام افلام مبرمجه بشكل معين تم انتاجها الفتره اللي فاتت، ما كانش في حد عارف يتفرج عليها حتى في مهرجانات، فالناس ابتدت تشوفها دلوقتي اونلاين. لكن النقطه اللي نور بتشير اليها وحاسس ان هي فيها اشاره مهمه، انه ده مرتبط بشكل كبير جدا بالمؤسسات، مرتبط بمؤسسات، ومرتبط باللي ممكن نتكلم عليه او طرح مش شكل واسع ليه وشكل يعني مسيطر قوي، لكن ممكن نتكلم على التفكير اللي اتطرح بشكل ما في ال3 شهور اللي فاتوا، هو ممكن الحديث فيه جوه
اقتصاد الانتاج المستقل والبديل سواء في السينما او عموما باللي ممكن نتكلم عنه باقتصاد التضامن، سواء التضامن مع الجماهير ولا التضامن مع صناع الافلام، في انه صانع الافلام اللي فيلمه مش بيتقرصن، يعني فيلمه لو اتقرصن هيبقى بيضره بشكل كبير جدا، لان هو اصلا مش عارف، هو بيعيش اصلا ب سكريننج فيز او المصاريف اللي بتدفع له بناء على عرض فيلمه في متحف او في مهرجان فني او في مؤسسه فنيه او ايا كان. ده ما بقاش موجود بشكل ما، وبقى بشكل من الاشكال بقى بيطرح من المؤسسه اللي منحته قبل كده او الشركه اللي انتجت له قبل كده او شبكه توزيع بتطرح نفسها بتحاول تشتغل بالشكل الاونلاين ده. وانا متفق معاكم انه المنصات كلها بديله او تجاريه بشكل كبير، هي منصات توزيع وعرض بالاساس. قصه الانتاج تابعه لده، مش حاجه اساسيه، لكن هي التوزيع هي اللي مسيطر عليها بشكل كبير. فالفكره دي هل ممكن تؤدي، يعني هل طموح انه اللي هو ده وردي قوي يعني ولا حالم قوي بتاع فكره بدايه علاقه بين سينمائيين، يعني سينمائيين ومصريين وعرب ومن السياق الجنوبي كله مع تقنيين وتكنولوجيين، انه نفكر في طموح قاعده بيانات او ارشيف للافلام الفنيه والتجريبيه والمستقله، بمعنى انه انا مش عارف اتفرج ليه مش واضح قوي انه كل انتاجات مدرسه الجيزويت في اسكندريه مثلا ما فيش منصه واحده عليها كل الافلام دي بشكل واضح وصريح لحد دلوقتي، يعني او اي مدرسه مستقله، او الافلام اللي هي خلاص فرصها التوزيعيه والعرض وانه تجيب عائد مش كبير قوي، فخلاص فرصه تنافسها فيه او ان هي بتجيب دخل لصانعها ما بقتش كبيره قوي، فخلاص فممكن تبقى موجوده اونلاين او يبقى ليها طريقه للفرجه عليها اونلاين، والناس برضو تبقى على منصه يبقى فيها ممكن، يعني قصدي فكره انه البديل ده يبقى ليه اقتصاد، والاقتصاد ده مش بالضروره يبقى مطروح بالمؤسسات، ممكن يبقى مطروح بتجمع ما ليه علاقه بالفنانين. دي فكره يعني حابب تعليق على، عارف ان هي طويله يعني مش عارف نقولها، وبقى اقول فكره الجماليات بعدين. ممكن تعلقوا على دي الاول عشان حاسس ان انا ده سؤال طويل اصلا ممكن تتكلموا فيه وبعد كده نتكلم على ايه رايك يا نور؟ بالتالي علي طرح كذا نقطة يعني، فأنا هرد على النقط اللي سمعت معايا، وممكن بعدين نشوف يعني النقط التانية. في نقطة أنت طرحتها حوالين إنه كان شكل من أشكال التضامن إن المؤسسات تبتدي تعرض الأفلام وكشكل من أشكال الدعم المادي، يعني إنها بتدفع سكرينينج فيز بسيط، فبتدعم الفنانين أثناء أزمة أو بتدعم صانعين الأفلام أثناء فترة أزمة. وأنا شايفة إنه ده فعلا يعني ده وارد جدا إن هو يكون حاجة حصلت في عدد من المنصات، وشايفة إن دي حاجة إيجابية إن المؤسسات بتفكر إزاي تدعم العاملين في السينما في صعبة. طبعا عاملين في السينما هم أكتر من بس صانع أو صانعة الفيلم، المخرج أو المخرجة، فهو كل الناس اللي بتشتغل، التقنيين، الممثلين، الاديتورز. فحاسه انه هي كشكل من اشكال الدعم للمخرجين من خلال السكرينينج فيز حاجه مهمه ومفيده. بس بالتاكيد الدعم للقطاع ده في وقت ازمه زي اللي مرت بيها كورونا، وهي ازمه يعني كان ليها تاثير قوي، هيحتاج ان يشمل كل العاملين في المجال يعني، وكل اللي بيساهموا في نشاط الانتاج السينمائي المستقل او التجاري الحقيقه، لان هما الاثنين اتاثروا.
فدي نقطة. فكرة التضامن اللي هي اللي ممكن نفهمها بطريقة تانية، اللي هي برضو كان إنه الناس وهي قاعدة في البيت محتاجة يعني حاجات تتفرج عليها، محتاجة تحس إنها بتتواصل مع الآخرين، ففي كده إن إحنا بنواسي بعض يعني أثناء أزمة عالمية، وباء عالمي. حاسة إن هو ده يعني في أشكال مختلفة من التضامن ظهرت، وكل شكل ممكن يطرح علينا تساؤلاته يعني، لأن هي من ناحية أكيد في حاجة في حاجة مهمة في إنه المؤسسات الثقافية تكمل في تأدية شغلها وفتح مجالات للمناقشة حوالين الفنون والثقافة أثناء فترة الوباء وهي أماكنها مقفولة. برضو يحترم القرار بتاع إنه مؤسسة شايفة إنها هتركز أكتر على العاملين داخلها، وإن هم يبقوا هيمروا بالأزمة دي كمؤسسة بشكل لائق ومناسب لكل العاملين جواها، ومحدش هيتحمل عبء إضافي إن هو يشتغل فترات أطول مثلا عشان يتيح كونتنت أونلاين. حاسه ان نقطه مهمه برضو ان ما ياخدناش فكره التضامن واتاحه كونتنت كتير قوي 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 علشان نواكب النشاط العام يعني اللي المؤسسات التانية عملته، عن فكره ان احنا نرعى بعض فعلا بقى كعاملين جوه مؤسسه، وان احنا كلنا بنمر بازمه يعني. فده بخصوص نقطه التضامن، وممكن نتكلم اكتر فيه. بالنسبة لي نقطة تانية، نقطة الداتابيس اللي انت طرحتها. وفي الحقيقة موضوع الداتابيس هو موضوع اتطرح كذا مرة وفي كذا سياق، وفي كذا طرح أصلا لشكل الداتابيس ده وبيخدم مين وأهدافه إيه. أنا مر عليا طرحين أساسي، يعني طرحين لفكرة الداتابيس. كان في طرح بحثي بشكل أساسي، يعني إتاحة نسخ بالذات من تاريخ السينما العربية، إتاحته للباحثين والمبرمجين والمهتمين بدراسة التاريخ ده والبحث فيه. ودي أكيد دي حاجة فعلا إن إحنا صعب جدا جدا إن إحنا نوصل لنسخ كويسة من أرشيف السينما العربية. كتير نسخ السيلولويد بيتآكل تماما ومش محتفظ بيه بشكل جيد، وما بيتمش رقمنتهم، فبنفقد أفلام أكيد مع مرور الوقت. وفي حاجة إنه يحصل فعل أرشيفي يحفظ التاريخ ده ويتيحه للإنتاج المعرفي، وإن هو يعني هو تاريخ كبير ومهم يعني، فإن هو يعني ثروة يعني في كل البلاد العربية. هو حصل contributions كبيرة حتى لحركات السينما العالمية، فهو لينا كلنا مهم إن التاريخ ده يتحافظ عليه ويتاح للإنتاج المعرفي يعني، إن الناس تخلق له programs مختلفة ويبقى جزء من نقاشنا ويغني برضو أفكارنا حوالين نوع الجماليات اللي عايزين نطورها، العلاقة مع الجمهور، يفتح يلهمنا بأشكال تنظيم جديدة برضو للإنتاج السينمائي، إن تاريخنا مليان بأنماط كتيرة برضو من أشكال الإنتاج. هي مش بس كانت ستوديو سيستم أو بس مجموعات مستقلة حاولت تعمل أفلام، هو في تعددية كبيرة، والتاريخ يعني وجود التاريخ ده وإتاحته في أرشيفات هيتيح لنا إن احنا نفتح أفاقنا على أشكال علاقات جديدة. فده أكيد مهم. في نفس الوقت أنا لازم أقول برضو إنه احنا عندنا داتابيسز اوريدي، يعني لما مثلا بنحاول ان احنا نعرف ايه الافلام اللي انتجت سنه مثلا 2000 مثلا، فهو الواحد بيروح ل مثلا بيروح لجهات المنحى
لو في البلد في بلد معينة عارفين مثلا إن فيها كذا جهة منحة، فبتشوف إيه الأفلام اللي تم دعمها خلال السنة دي إنها تنتج. فده شكل داتابيس. شكل تاني من الداتابيس هو برضو أرشيفات المهرجانات، بتشوف إيه الأفلام اللي اتعرضت في المهرجان في السنة الفلانية. فهو في داتابيسز أو في طرق إن الواحد ينافيجيت بيها الإنتاج السينمائي ويوصل من الناحية البحثية، يعني إنه يعرف يحدد أسئلة زي إيه الأفلام اللي أنتجت في الوقت ده، مين اللي كانوا بيشتغلوا فيها، كان الإنتاج كبير ولا قليل بالمقارنة بالسنوات اللي قبلها، مين أهم اللاعبين في المجال السينمائي في الوقت ده. بنلجأ للداتابيسز بتاعت الفندرز، بنلجأ للداتابيسز بتاعت المهرجانات. لو في ورشة كبيرة عارفين إنها حصلت مثلا في الوقت ده، فبتشوف إيه اللي أنتجته الورشة دي. لو في شركة توزيع بتشوف كتالوج شركة التوزيع، شركة إنتاج بتشوف كتالوج شركة الإنتاج. فدول بيبقوا أشكال تانية من الداتابيسز. اوقات بتبقى regulated يعني مثلا شركات الانتاج ممكن ما يبقاش متاح قوي ان الواحد يعرف كل الافلام اللي انتجوها في الوقت، يعني ممكن تكون ارشيفاتهم الدقيقه مش متاحه بشكل للعلن يعني، بس بتبقى موجوده ان انت بتشوف اسمهم على الافلام يعني. فهو بتبقى شكل من اشكال الداتابيسز. وبحس انه ده مهم برضو في الفعل البحثي. ازاي بقى هتعرف تلاقي النسخ دي، وهل هتلاقيها؟ ده سؤال تاني يعني، ليه دعوة بالأرشفة ومدى إتاحة النسخ دي بقى من المؤسسات اللي بحكي عنها. مش دايما الفندر هيعرف يديلك مثلا فيلم دعمه في سنة 2000 مثلا، إن ممكن تبقى حقوقه مع صانع أو صانعة الفيلم. فده اللي بفكر فيه في موضوع الداتابيس. ممكن لو مصطفى حابب تعلق بعدين نتناقش في النقطة الثالثة. انا كنت طبعا بس عاوز يعني مصطفى، كنت عاوزك برضو لو برضو كحد منتج ومخرج، في انه يعني هو نفس سؤال الداتابيس، بس التفكير بتاعي انه هل احنا كنا في حاجة الى وباء عشان نتفرج على افلام مستقلة؟ يعني الفكرة دي، هل احنا كنا محتاجين كوفيد وكورونا وباء نقعد العالم كله فيه عشان نعرف نتفرج على الافلام المستقلة؟ على الافلام، لا هو انا بحس انه طبعا تاني هو الموضوع الكورونا ده فرصه، لان انت عندك عدد اكبر من الناس اللي في دوائرك انت كسينمائي مستقل او كمنتج مستقل او كمنتج او كسينما صانع افلام ارت هاوس او ايا كان التصنيف، يعني غير تجاري او يعني غير تجاري بالضروره يعني. بقى عندك ناس في دوائرك اللي هم عادة دايما بيبقوا مهتمين، يعني دوائرك والدوائر اللي حواليهم اللي هم ممكن يكونوا مهتمين، اللي هم احنا بنسميهم الناس اللي هم يعني ذا كواير والاون ذا فنس، عارف انت الجوقة اللي هم هيشجعوا افلامك وفنك، اللي مش بالضرورة كلهم عندهم وقت او عندهم فلوس او عندهم، يعني لان احنا كلنا مهنيين وكلنا مضطرين ان احنا نشتغل كتير، فمش بالضروره بنقدر ان احنا نشوف افلام بعض طول الوقت، يعني ده مش حاجه متاحه. فالجائحه دي جت وخلقت وقت عند الناس كلها، وضروره ان هم يقعدوا في البيت واحتياج للترفيه. وانت كسينمائي مستقل، قدراتك في التسويق اصلا مش عظيمه، فانت مش عارف توصل لاعداد واسعه. فدي فرصه مثاليه ان انت فعلا دلوقتي فجاه كل الدوائر اللي حواليك والدوائر اللي حواليهم بقوا قاعدين وفاضيين، وانت قادر تقول لهم انتوا محتاجين ترفيه، اتفضلوا اتفرجوا على الفيلم، فقدرت توصل للناس. بس هو للاسف احنا يعني زي ما انا بقول كده، هو لما حصل تطور تكنولوجي يسمح بتوزيع الافلام اونلاين، عرض الافلام وتوزيعها اونلاين، الحلول التجاريه دايما سابقه، وبالتالي يفضل الافلام المستقله اقل حظا. يعني
طول الوقت يعني انا عشان بستخدم مثلا في التدريس افلام كتير جدا من الافلام المستقله، خصوصا الافلام اللي بتبقى لاصدقائي مخرجين شبان لسه افلام ما اشتهرتش قوي. ممكن يبقى فيلم راح مهرجان دولي واحد الى اخره، لان انا بحس انها افلام كويسه جدا واحلى ان الواحد يستخدمها في التدريس يعني. بيبقى عندي صعوبه رهيبه جدا ان انا اخد منهم نسخ، ان انا اتفرج على الفيلم، او ان انا اخد منهم حق ان انا اعرض الفيلم جوه فصل، يعني اعرض، لانه كل حد منهم يعني مطحون عشان يحاول يوزع يبيع لشركه توزيع معينه عايزه حقوق العرض دي تبقى معاهم. يعني مش عايز اذكر اسماء افلام يعني، بس فعلا في افلام تحس انه يعني عيب قوي ان احنا دلوقتي 6 سنين ولا 7 سنين بعد الفيلم الفلاني المعين اللي احنا كلنا عارفين ان هو فيلم مهم، اللي احنا كلنا عارفين ان احنا الفيلم ده لازم يبقى موجود على يوتيوب، يعني لازم الناس كلها تبقى قادره تشوفه. تمام، فيلم بيخلق حوار اجتماعي اصيل يعني. ولسه مش عارفين ناخد منه نسخه، ولسه بنبعت للمخرج لو سمحت ادينا نسخه، فيدي لنا النسخه على استحياء ويقول بس ما تسربهاش وما تقولش لحد ان انا اديتك النسخه، وهو مش عارف يعرض، يعني فاهم قصدي ايه. آم، الاحتياج او الضروره هنا مش احتياج في رايي انا، او ضروره لحل ليه علاقه بقطاع السينما ككل، لان انا شايف ان قطاع السينما ككل ده فيه المركز القومي للسينما وغرفه صناعه السينما وكده، هم اللي يحلوا ازمات الارشيف والداتابيز السينمائي. بس في رايي محتاج حل للمهمشين، يعني حل لينا احنا كمنتجين مستقلين وسينمائيين مستقلين، ان احنا نخلق ادوات تبقى قادره انها تحسن من قدرتنا على الدعايه، قدرتنا على التسويق، قدرتنا ان احنا نوصل للجمهور، ونخلق طرق للايراد. هي دي بقى الحاله المفقوده، انه ماشي احنا يعني حتى المبادرات اللي طلعت من مؤسسات كتير وقت الكورونا ما فيش فيها خالص اي طريقه للايراد. تمام، هو صفحه على الانترنت ولينك للفيلم او شباك عرض الفيلم والناس بتتفرج عليه، ومفيش اي طريقه ازاي ده يبقى شيء مستدام بعد الجائحه. فهيفضل هامشي، هفضل انا برضو تاني انا محتاج التلفزيون، محتاج الجهات المنحه وجهات الدعم الى اخره. فانا شايف يعني يعني تاني اللي حصل في التطور التكنولوجي يسمح انه ناس جديده خالص تغير قواعد اللعبه، ولكن ما بيحصلش، بيحصل انه نفس قواعد اللعبه بتتنقل من وسيط لوسيط تاني، و... و... واحنا دايما متاخرين خطوه يعني يعني دايما مش عارفين ازاي نقدر نطور ادوات عشان نقدر نعمل ده بشكل. ما اعرفش لو الحل تضامني، لو كل المؤسسات اللي زي ناس وزاويه وسمات وبيروت دي سي واتحاد نوادي السينما في تونس والخ الخ، يعني قصدي كل المؤسسات تضامنت مع بعض وخلقت منصه عرض، وبقت منصه العرض دي باشتراك، فبقى في احتمال ايراد مثلا. آه، هل الحل تضامني ولا هل الحل مبادر، انه حد يقول خلاص يا جماعه انا دلوقتي هعمل المنصه بتاعه الافلام الهامشيه، وتعالوا ادوني الافلام وتعالوا نشوف نقدر نكسب كام يعني. حاسس انه برضو يعني احنا مفتقدين ده، يعني انه حد يقول يلا نعمل ده وزقه. يعني مش عارف ده لو جاوبت على سؤالك كده ولا لا، بس يعني. أنا يمكن عايزة أضيف حاجة صغيرة، إنه اتفضلي أنا يا موافقة إنه فعلًا حِس المبادرة مهم، يعني عامةً في حاجات زي كده أعتقد لإنه هي لازم تتجرّب علشان نعرف فعلًا زي ما أنت قُلت هتعرفوا تكسبوا كام أو لو هتعرفوا تكسبوا. لكن باتصوّر إن الحاجة برضه اللي ممكن تبقى مفيدة هو التفكير في الdatabase ده على إنه امتداد قِيَم وأفكار برضه كانت بتطعّم الأفلام دي من أول مرحلة إنتاجها، لإن أتصوّر إن الحاجة المهمة إنه التأكيد إن الأفلام المستقلة هي مش genre، هي مش نوع أفلام، هي متنوعة جدًا، هي طريقة لإنتاج من الأفلام المفترض تبقى برّه. إنتاجية. من إيه؟ من المفترض إن هي تبقى يعني شكل إنتاجي يعني قصدي.
بالضبط، فهي مش نوع إمم. معيّن من الأفلام، فبالتالي وجود منصة ليها هيحتاج إن هو يسأل برضه ليه، يعني هل كل الأفلام المستقلة بنفس القدر من الهامشية؟ لإن هي في الأفلام اللي بتتعمل شخص لوحده في البيت بكاميرته الشخصية، هو كده بيرفعها على اليوتيوب أو على Vimeo أو وبيبقى حتى التطلعات المهنية اللي ممكن يكون مشغول بيها مخرج أو مخرجة بيشتغلوا بشكل يعني رسمي جوه السينما المستقلة، مش هتبقى مهمة خالص بالنسبة للشخص اللي بينتج أفلام وبيعمل أفلام ممكن تكون تجريبية جدا وعلى قدر عالي من برضو الأهمية كعمل سينمائي يعني، بس بينتجها بشكل مختلف خالص وعايزها تتداول بشكل معين ومحدد في مهرجانات مثلا معينة جدا، في تجمعات معينة جدا. فبتصور ان فكرة الداتا بيس اللي هو مرتبط شوية بشكل visibility جوه شبكات رسمية من تداول الأفلام المستقلة، ودي حاجة مهمة جدا لأنها في حاجة ليها علشان الأفلام دي تستمر وتعرف إن المخرجين يعرفوا يعملوا أفلام تانية، وإن يبقى في استمرار لشكل الإنتاج ده اللي هو شكل صناعة حالتها دلوقتي إن هي بنيتها التحتية هشة وغير فيها أشكال كتيرة من البريكاريتي، يعني سواء للعاملين جواها أو لشكلها الاقتصادي يعني. وفي حاجة للتفكير أكيد في اقتصاديات بديلة للنمط الإنتاجي ده، مش معتمدة بنفس القدر على المنح، مش معتمدة بنفس القدر على إن الناس تحط من فلوسها الشخصية في الأفلام. فموافقة لأهمية وجود الداتابيس، بس بتصور إنه مهم برضو التفكير فهو بيعمل هدف إيه يعني. هو السؤال بس كان تحديدا انا عارف الكلام على فكره الارشيف عموما حاجه مهمه، لكن انا كنت بتكلم على ارشيف الديجيتال، ارشيف الافلام اللي صنع واطار السينما المستقله والافلام الديجيتال. انا عندي يعني من ضمن الحاجات المهمه اللي انا نسيتها جدا في تعريفك ان انت جزء من مجموعه افلام اللي هي مجموعه عمل بحثيه بتفكر في اشكال اكثر عداله واكثر مساواه جوه اطار العمل الثقافي، ودي حاجه مهمه ومرتبطه بالفكره اللي انت كنت قايلاها اللي عاوز اسالك عليها حوالين انه سؤال مهم في رايي في التفكير بين الاونلاين، لان انت ذكرتي نقطه مهمه يمكن تبقى اكتر حاجه فيه، يعني ممكن مش الاخيره بس يعني نقطه ختاميه في التفكير في الحاجات اللي ليها علاقه بالاقتصاد، انه انا حاسس انه مهم جدا النقطه اللي انت ذكرتيها في فكره انه هيبقى مفيد اعتقد بالنسبه لنا كناس مشغوله بالنقد والبحث والتفكير في انتاج وتوزيع ونقاش وثقافه سينمائيه نقديه ناحيه السينما التجاريه او السينما او سينما متنوعه اكتر من بس السينما التجاريه، انه نقاش الاونلاين ونقاش القاعات ما يبقاش نقاش حاجه بتلغي حاجه، قد ما دول شكلين من الاقتصاد وشكلين من العمل. فكنت عاوز يعني لو ممكن ت... توضحي شويه في النقطه دي او تتكلمي شويه عن النقطه دي انه دي مش اشكال بتلغي بعض يعني. بالظبط، اعتقد ان هي عمرها ما هتكون اشكال بتلغي بعض، وزي ما حكينا قبل كده هو في امتداد اصلا للديناميات اللي هي بتحكم عملية الانتاج والتوزيع والتداول على الانترنت وبره الانترنت، يعني
فهم هو لو كانوا أي حاجة هم امتداد لبعض الحقيقة أكتر من هم بتخيل إنه في سؤال اللي هو أشكال العمل المختلفة واللي هو مرتبط شوية بسؤالك الأولاني بتاع البنية التحتية وليه إحنا محتاجين بنية تحتية بتسمح بتعددية في أشكال العمل وأشكال الإنتاج وأشكال التنظيم برضو في القطاع السينمائي يعني تنظيم إنتاجي بس برضو تنظيم في التوزيع ونقطة مهمة قوي قوي برضو إتاحة مساحات للتعليم والتعلم برا المؤسسات الرسمية دي برضو حاجة مهمة في فكرة التعددية في أشكال العمل وأشكال التنظيم اللي بتدعم العمل ده. في رأيي الحاجة اللي أنا دايما يعني خرجت شوية من البحث بتاع رصد الجماهير وهي حاجة أنا بفكر فيها وبشتغل عليها بقالي برضو من ساعة المشروع البحثي ده، هي إنه المساحات السينمائية أو الفضاءات السينمائية اللي ممكن نقول عليها غير تجارية أو مرتبطة بالمراكز الفنية اللي هي قيمتها الكبيرة وإسهامها اللي في رأيي المهم في إعادة تخيل البنية التحتية للقطاع السينمائي هو إزاي هي بتربط ما بين في نفس المساحة ما بين الإنتاج والمشاهدة أو العرض والتعليم والتعلم أو خلق المعرفة. فبتلاقي إن المساحة ممكن تكون بتصدر مطبوعات مثلا وبتدعم فعل النقد بشكل ما، في نفس الوقت بيحصل العرض وبرضو بتدعم حركة الإنتاج سواء بقى في شكل جوائز بتديها أو ورش بتستضيفها، وكل مساحة بتبريدج الثلاث دواير دول بشكلها الشكل اللي هي بتختاره. بس بالنسبة لي ازاي المساحات دي ابتدت تفكر في روحها ك discursive spaces، يعني spaces الإنتاج المعرفي فعل التعليم والتعلم جزء منها وجزء من نوع العلاقة اللي عايزة تطرحها مع الجمهور. ده بيخليها بتسهم في إعادة تخيل البنية التحتية وأشكال العمل المتاحة، وفي شغلانات جديدة بتظهر، يعني شغلانة مثلا المبرمج أو المبرمجة أو الكيوريتر لبرامج الأفلام، هي شغلانة خرجت بالضبط وقت تحول المساحة دي، إنها بتفكر في اللي بيحصل جواها ك discursive exchange، يعني exchange أو معني بالخلق المعرفي ده ووضع الأفلام التبادل المعرفي. فبتخيل انه يعني دي كشغلانه مثلا الواحد مش بيشوفها في القاعه التجاريه اللي هي بتبقى مربوطه اكتر بجداول التوزيع، فانت عندك ناس بتحط جداول امتى الافلام هتنزل وكده اللي هم السكادجولرز، بس ما عندكش بالضروره الكيوريتر او البروجرامر اللي هتقضي وقت بتفكر في نوع الجمهور اللي بيجي، هتطور علاقه مع الجمهور، هتبتدي تفكر في ايه اللي ممكن يكون الجمهور ده شافه قبل كده من افلام، ايه اللي مهم يشوفه تاني وهكذا. ففي اشكال عمل معرفي جديده ظهرت في التحول ده للمساحات، وهو مش مقتصر على السينما الحقيقة، بس هو أكيد حاجة بنلاحظها وحاجة ليها تاريخ برضو، والتاريخ يمكن المهم خالص هو نوادي السينما أو الكينو كلوبز، زي ما هم مهمين قوي برضو في ازاي هم كمان أعادوا أو كان حاجة مهمة حصل فيها إعادة تخيل في نوادي السينما في مصر في المنطقة العربية وفي العالم، هو التفكير في لو احنا عايزين نلاقي نمط جديد من الإنتاج، عايزين نلاقي جماليات جديدة في الأفلام، علاقة جديدة مع الجمهور، إن السينما تتدخل في الواقع الاجتماعي والسياسي والثقافي بتاع السياق اللي هي فيه، بتاع المجتمع اللي هي جزء منه. لو احنا عايزين نعمل كل ده فاحنا محتاجين نخلق مساحات بنعرف فيها نتعلم من بعض،
بنعرف فيها نناقش بعض في اللي إحنا بنعمله، وبنعرف إن إحنا نشارك الموارد، لإنه إنتاج السينما مُكلِّف، دايمًا كان مُكلِّف. فبتلاقي ده في جمعية الفيلم، لما في مصر مثلا بتلاقي ده في حركة نوادي السينما طول الوقت. ودي برضو كان شكل عمل مختلف، لأنه كان في نوادي سينما كتير بالاشتراك مثلا، فان احنا الثلاثه مثلا هنتفق ان احنا في خط معين من المناقشات ومن نمط الانتاج ومن شكل افلام عايزين ان احنا نساعد في انتاجه، وان هو يتثبت ك خط في الانتاج السينمائي في البلد اللي احنا فيها. فبالتالي هنبتدي نجمع كل المهتمين بالشكل ده من السينما، وان هم يعززوه، وهنعمل جمعية هتبقى مبنية على الاشتراكات، وهنعرض أفلام وهنتناقش فيها وهننتج أفلام وهنكتب مجلة. فالموديل بتاعت الاشتراكات دي هي برضو كانت شكل عمل مرتبط جدا بمجتمعات من الأفراد أو مجموعات من الأفراد كانوا معنيين بشكل إنتاج سينمائي معين ولغة سينمائية معينة. مهم جدا اللي انت بتقوليه يا نور، في انه في السؤال عاوز اساله لكم هو حوالين الجماليات، لانه كمان بحس انه فكره الاتاحه اللي هي ما بقى انه احنا كمان في وقت زي ما كانت نور طرحت، اظن انه احنا خلاص حلم يوتوبيا، حلم يوتوبيا السينيفيليه بتاعت ان انا عندي 2 تيرا افلام و40 هارد والكلام ده، واتاحه الافلام ده احنا تجاوزناه اعتقد في 2020 دلوقتي. انه بالفعل احنا في عصر خلاص استقرت فيه الاتاحه من وقت. وفي حاجه تاني اظن مطروحه، في انه لما بنيجي نتكلم مثلا للجماليات بتاعت اللي انا اللي بعتقد ان دي منصات مهيمنه في طرحها الجمالي، سواء زي نتفليكس، زي شاهد، زي حتى الاختيارات لجمهور نيش معين، في هو بيختار برمجه من مهرجانات افلام اوروبا الاشهر الاكبر، حتى اللي هي شويه اكتر بديله واكتر فنيه. واعتقد عموما انه هي جماليات مصممه للجمهور اللي هو بيعيش حياه اللي هي من 9 ل 5 دي، اللي هي غالبيه اللي بيشتغلوا حتى في الفنون وفي الثقافه او غيره، اللي هو جمهور الطبقه المتوسطه والطبقه المتوسطه العليا، شرائح مختلفه من الطبقه المتوسطه حول العالم بتروح تطلب اكل ديليفري او عامله اكل في البيت وتتفرج على جزء من حلقات مسلسله لوثائقيه او افلام. الوثائقي هو توكينج هيدز وشهادات ومعلومات عن موضوعات مثيره وغريبه وانترفيوهات ومقابلات بالاساس، او موضوعات جوه كود سياسي واخلاقي معين حوالين رهاب التكنولوجيا، وانه احنا التكنولوجيا حلوه بس حدود، لينا حدود، وكل الكلام ده وكل السلاسل اللي بتتحط على نتفليكس، واللي هي تبدو شديد نوع لكن هي كلها جماليا حاجه واحده. يعني قصدي هي بس تبدو برضو انا يعني ممكن اقطعك يا علي، معلش انا اسف. انا آه، بس سؤالي ليكم انتوا الاثنين، انا عاوز اسمع منكم انتوا الاثنين، هل ده قد ايه ممكن يبقى بيهدد حلم الاتاحه ده، وبيهدد الجمهور اللي منتظر يجي قاعات السينما او قاعات السينما المختلفه شويه، او جمهور نوادي السينما وجمهور قاعات السينما اللي هيجي يهل علينا بعد الكورونا، او نحاول نجيبه او نحاول نعمل له عرض صغير فيه 5 بني ادمين بعد ما هو طبعا مش بتكلم في انه جمهور خلاص بقى تشبع، مش تشبع، بس هل ده بشكل من الاشكال بيعمل تهديد ولا لا؟ اتفضل يا مصطفى. طيب انا بس عايز اقول حاجه قبل هرد على السؤال، بس انا عايز اقول انه انا مش شايف انه العالم انه الفن المهيمن والتجاري
هو في حتة في نص الكادر كده، والفن المستقل والتجريبي وكده في نص الكادر التاني. يعني أنا في مساحات تلاقي كتير، وفي أفلام هامشية، خلينا نص نستخدم ده كتير المصطلح ده قوي. النهاردة يعني. إيه؟ طبعا نص ده نص ده كتير، بس كتير قصدي قوي. يعني هم مش كيانين منفصلين، هم مش ابيض واسود، هو في مساحات كتيره جدا من الرمادي. ونتفليكس اللي ليها طبعا هويه فنيه واضحه جدا وكده، هتلاقي عليها افلام مستقله جدا، افلام هامشيه الى اقصى درجه، بس قدرت تلاقي مساحه ما من التلاقي مع المنظومه دي. وعشان كده لما انا كنت بقول الطرح بتاعي انه احنا نعمل حل للهامشيين، ما هو في طبعا منافسه، يعني قصدي ما هو في افلام هيجي لها عروض من نتفليكس ومن شاهد ومن واتشت وكده، وهتفضل انها تروح هناك، او في افلام ممكن تفضل انه لا. يعني قصدي العالمين دول هم مش عالمين مفصولين، هو في يعني في حراك، زي نفس الفكره في السينما. يعني نفس الفكره في فكره انه في افلام مستقله جدا بتنزل 13 نسخه حوالين البلد، في افلام بتنزل اسبوع واحد بس في زمن. أم، انا مش حاسس انه التهديد الحقيقي جاي من ده. انا حاسس انه ببساطه الميكانيزمات التجاريه اشطر، وعندهم راس مال اكبر، وبالتالي ميزانيه تسويق اكبر. فبيقدروا يكونوا متواجدين اكتر، بيقدروا يوصلوا للناس اكتر. لو هم ما بيعملوش كده، هل احنا كنا هنعرف نوصل للناس بتوعهم؟ يعني ما بحسش انه بيجي حد يقول لي احنا مش هناخد الفيلم بتاعك عشان هناخد الفيلم التجاري. انا بحس انه لا، هو بس انا ما عرفتش اوصل ل 6 مليون شخص. يعني ما عرفتش اوصل يعني انا بالعافيه بعرف اوصل انا كده، احنا بشركتنا باصدقائنا بكده ب 5000 شخص، 6000 شخص، يمكن 20000 شخص ماكسيمم. ده دايره نفوذنا يعني. فازاي نقدر نفكر في حلول تاني ترويجيه ودعائيه تقدر توصلنا للناس اكتر، هو ده اللي هيحل. الحل مش في معاداه الحل التجاري. كمان حاسس انه دلوقتي الخوف الاكبر، يعني انا يعني لو بتكلم من خلال دايرتي، يعني دايره معارفي، ليه الناس مش هترجع السينمات بنفس القدر؟ هيبقى عوامل نفسيه كتير جدا ليها علاقه بايه اصلا، ازاي نبقى كلنا محبوسين في مكان واحد مقفول. يعني ده في حد ذاته بقى هاجس. آم، مش انه استحلينا القعده في البيت والفرجه على التلفزيون او على المنصات الاونلاين او كده. بالعكس، انا حاسس انه بالعكس الناس نفسها تخرج. يعني حاسس انه يبقى في رد فعل عكسي ليه علاقه بالرغبه في انه لا، يعني لو ده المستقبل، لو المستقبل اونلاين بس، لا احنا تاكدنا يا جماعه ان احنا عايزين الصالات، عايزين السينمات، عايزين نقابل الناس. تمام. يعني التجربه الصغيره دي اثبتت لنا ان احنا ما ينفعش نسيب السينمات تموت. يعني فاهم انه مش بتكلم عن الناس، بتكلم عموما الاحساس العام اللي احنا شايفينه انه الناس عايزه ترجع وعايزه تقابل بعض، وفهمت اهميه دار العرض دي. اللي كان فيه تبشير قوي جدا بموتها واندثارها وكده قبل كورونا. انا بحس ان كورونا كان تيست صغير عشان يحسس الناس انه لا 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 لا، احنا اكيد ده مش ده اللي احنا عايزينه. ولكن هيبقى الموضوع صعب لاسباب يعني مش سينمائيه خالص. هيبقى لاسباب نفسيه، اسباب اجتماعيه. انه فعلا انا شخصيا بالنسبه لي صعب جدا اروح اقعد في قاعه سينما دلوقتي. يعني هيبقى شيء كلوستروفوبيك جدا. هيبقى في زي بيقول لك دايما في كالتشر شوك وريفرس كالتشر شوك. فاحنا كان عندنا كالتشر شوك لما اتحبسنا في البيت، هيبقى عندنا ريفرس كالتشر شوك لما هنضطر ان احنا نخرج للعالم تاني. يعني ده حاجه مش سهله خالص. انا ما فيش اي حاجه ليها علاقه بالعداء قد ما انا بتكلم في فكره الاتاحه والهيمنه، وانه سؤال الاتاحه مهم وفكره الاتاحه مهم، وفين ليه ما بنفكرش في قواعد بيانات وارشيف للسينما مش تجاريه لكنه كمان انه الاتاحه في اللحظه اللي احنا فيها، اللي وسيط الأمة هو المهيمن بقى. ده اتكثف مع الكورونا، هو ابتدى من مقاطع الكورونا قطع انتاجيا وتوزيعيا، واتكثف مع الكورونا كمل بعد كده. فبالتالي بيصير في الاتاحه انه الاوحد الاشياء انه انت بتحط في بحر، يعني بحر دي
زي ما انت بتتكلم لا تسويق ولا زميل دعايه، لها في تقدير الشخصي حوار ونقاش واسع. ولو انت بتطرح حاجه فعلا بتقول ان هي مختلفه، مش بس فكره ان هي جوه تنوع ما. وزي ما انت بتقول انه في حاجات كتيره جدا موجوده على نتفليكس، وانا فعلا مش اخر همي نتفليكس تحديدا، بس انا بتكلم على السحابه الاونلاين دي، السحابه دي كلها اللي هي انت بقيت فيلمك لما بتحطه اونلاين في وقت كتير جدا هو غصب عنك بينافس فيها او مطروح فيها او موجود فيها. فكنت عاوز اسمع رأي نور قبل ما ناخد سؤالنا وختامنا لهذا النقاش. يعني اتفضل يا نور. انا بتصور ان هي دايما هيبقى فيه الفيلم ميكرز او صناع الافلام يحطوا فيلمهم ويغرق في بحر الانترنت. يعني ده طول الوقت حاجة يعني في بعض المنتجين الفنون عامة ده شكل علاقة مع الجمهور بيجذبهم، انه واحد يكون عامل تشانل على اليوتيوب او على اكاونت على الساوند كلاود وبيطلع انتاج الفني من خلال المنصة دي. وده شكل نمط علاقة يعني، ومرتبط كمان بإتاحة أدوات الإنتاج يعني. فأكيد حاجة وجودها هيستمر، يعني السوشيال انترنت بيدعم ده، يعني إنها تستمر في الوجود وإن الناس تزيد لها بالشكل مع بعضها. بتصور إن السؤال بقى في الصانعين الأفلام اللي دي مهنة بالنسبة لهم، وإنه الدخول جوه الشبكات والدوائر المؤسسية جزء منها الدخول جوه إطار ممكن واحد يقول عليه رسمي أكتر هدف. برضه يعني ده في الدخول جوه الإطار الرسمي ده بياخد شكل إن الواحد عايز يدخل جوه مهرجانات مثلا اللي هي كده ممكن الواحد يقول عليها مهيمنة في ذوقها على الارت هاوس سينما. وممكن يبقى جزء من ده ان الواحد عايز يدخل جوه radical filmmaking practices برضو ليها دوائر رسمية لتداولها، من اول مهرجانات مهتمة بده، لسيمينارز مهتمة بده، لمساحات فنية مهتمة بده. فبرضو الواحد ممكن يختار من أشكال الرسمية المختلفة هو عايز يدخل أنهي شبكة رسمية، بس ممكن نقول إن هو في هدف ان الواحد يدخل جوه الشبكه اللي هي عندها طابع اكتر رسميه، وبالتالي بتدي للواحد فيزابيليتي وبتدي للواحد القدره ان هو يستمر في العمل ده ويجيله مردود مادي منه، يبني اسم وسمعه، فبالتالي يعرف يتدرج يعني في خط مهني معين. ودي حاجة مهمة، وأعتقد إحنا في حاجة ليها كبرضو ناس بتشتغل في بنية تحتية زي مش قايمة على مؤسسات كبيرة. فإحنا يعني دايما في اهتمام إن إحنا نلاقي الفيزابيليتي دي في أشكال مؤسسات هي للظروف اللي إحنا فيها بتبقى في أغلب الوقت هي بره مصر مثلا. وفي النقطة دي بقى بحس إن هي غير إنها سبيكترم، فمش كلنا هنروح لنفس المؤسسة علشان نجيب الشكل الفيزابيليتي والليجيتيمسي كصناع أفلام اللي هيختارها حد تاني. بتخيل بقى إنه
ده هيحدد انا بظهر اونلاين ازاي. يعني السحابة الكبيرة دي هي برضو عبارة عن سحابات صغيرة كتير، وزي ما كنا بنحكي قبل كده هي في وجود مؤسسي اونلاين خلاص. مش الطريقة الوحيدة ان صانع او صناعة الافلام يحطوا فيلمهم اونلاين ان هم يسربوه بايرتد كوبي، على الرغم ان في مخرجين عملوا كده، بيحطوا هم شخصيا افلامهم بايرتد كوبيز اونلاين، وده بيبقى مرتبط بالفكر اليوتوبي اللي انا كنت بحكي عنه ده، ان الاونلاين بيديلنا فرصة ان احنا نغير تماما من علاقتنا مع المؤسسات، سواء الرقابية، مؤسسات التوزيع، القوانين اللي ممكن تكون كانت في لحظة بتحكم علاقتنا بالكيانات دي. فعل الدارك نت والبايرسي كان في لحظة هو فعل احتجاجي وتمردي. ده ممكن مش الحل لكل الناس، ومش كل الناس عايزة تعمله كتمرد يعني. although انه هو خط اكيد ومهم جدا يعني ان احنا نستخدم الادوات التقنية ان احنا نزق في العلاقات دي، بس هيحدد انا عايزه الفيلم ميكر عايز ياخد الفيزيبيليتي بتاعته دي في انهي دوائر رسميه، هيحدد شكل المنصه اللي هيحط عليه الفيلم بتاعه، وبالتالي شكل الجمهور اللي هيبقى بيتابع المنصه دي. فلو واحد مثلا فيلم مهتم اكتر بالراديكال فيلم ميكنج براكتسز ومهتم بشكل معينه مع الجمهور، التاريخ ده بتاع الكوميونتي بيست سينما، فده ممكن يكون ليه مثلا هيختار شكل مثلا معين للمهرجانات، نوع معين سياقات أكاديمية أكتر مثلا، وهيظهر من خلالها الفيلم وهيلاقي الجمهور بتاعه حتى لو ده بيحصل أونلاين. فبالتالي إنه اللي أنا أقصد أقوله إنه لسه في علامات اونلاين بتورينا الطريق، يعني لسه في ساين بوست، هي مش سحابه كبيره ما فيهاش اي ارشادات طريق، هي مازال فيها ارشادات طريق طالما ان احنا بنبص على صانعين الافلام وصناعات الافلام اللي بيتحركوا في الدوائر دي علشان يطوروا كارير معين وتدرج مهني معين، هم هيعملوا الاختيارات دي. معرفش لو شرحت نفسي بشكل واضح، بس قولي. لا تمام. مصطفى، انا كنت مفكر يعني او فاكر انه انت كنت بتجهز عشان احنا يعني ده سؤالي الختامي يعني، عشان الوقت دهمنا. فسؤالي الختامي انا فاكر انه انت كنت بتجهز لمشروع طموح كده معين لتنشيط نوادي او دليل لتنشيط نوادي سينما خارج القاهرة، واللي هو في رأيي جزء من النقاش بتاعنا حوالين انه عوالم ما بعد الاتاحة، انه احنا يا ريت نكمل في مشوار الاتاحة ده اللي هو مهم جدا عشان نعرف نتفرج على افلام من تنزانيا واجزاء مختلفة من افريقيا ومن امريكا اللاتينية، وبس ما يبقاش هو الوصول للفيلم، هنوصل الفيلم وهنتفرج عليه لانه احنا هنتفرج عليه باللغه الانجليزي لان هي الترجمه المعتمده وما عندناش حلول تانية ومش متعلمين لغات كتير وبتاع، فهنتفرج عليه بترجمه انجليزي وكل حاجه، بس عشان نفتح نقاش حواليه، حول ما يطرحه ونشتبك معاه او حتى جوه من تاريخ السينما المصريه او جوه التجارب المختلفه المتنوعه في تاريخ السينما المصريه والعربيه. لابد من ان احنا نعدي مرحله الاتاحه دي لحاجه فيها نقاش ومساحه ديسكورسيف، زي ما كانت نور بتتكلم، مساحه نقاشيه وفيها افكار مختلفه وفيها فاهم حاجه، ونقعد نتكلم مع بعض ونتفرج مره واثنين وثلاثه وايه اللي انتوا جايبهم لنا ده وكلام من ده. فمش عارف هل انت متخيل، وفي رايي ده مساحه تفاوض كبيره جدا في قصه الجماليات، لو احنا بنتكلم على انه في وارد يبقى في اشكال هيمنه جوه الاتاحه دي جماليا كمان. فمش عارف انت بتفكر في حاجه شبه دي اونلاين، ولا انت
هتكمل في هتستأنف هذا المشروع ازاي؟ بتفكر في حاجه اونلاين ايه؟ هو للأسف طبعا احنا المشروع متوقف كده إلى يعني إلى أجل غير معلوم، لأنه بسبب الكورونا. احنا ابتدينا المشروع ده بورشة في نوفمبر، ديسمبر، آسف، في ديسمبر السنة اللي فاتت. وبنحاول نحصر نوادي السينما اللي هي طلعت بشكل عفوي، يعني مفيش في مصر أي رصد حقيقي لنوادي السينما، لأنه طبعا هي شيء غير منتظم. حاولنا نشوف ايه الاماكن اللي منتظمه بقى لها 3 سنين فما فوق، وحسينا انه يعني ده زمن نسبيا معقول يعني. وفي نوادي سينما طبعا بقى لها 60 سنه، يعني نادي السينما بتاع جيزويت اسكندريه ده اعتقد من العشرينات ولا حاجه كده، يعني مش عارف من امتى، بس هو حاجه تاريخيه يعني. وايه ومفيش مره وقف غير عشان الكورونا. آم، بس وغيره يعني من نوادي السينما. واشتغلنا على فكره ازاي نبرمج برنامج واحد بتيم معين وكده. وكنا المفروض نستكمل المشروع انه فعلا نقوم ببرمجه هذا البرنامج في الاماكن المختلفه وننفذه السنه دي. وطبعا يعني المشروع اتوقف لاجل غير مسمى. انا حاسس انه بالنسبه لي الهدف من ده هو تاني زي ما انت بتقول، هو فكره المساحه الحقيقيه الملموسه يعني الموجوده اللي الناس بتتجمع فيها وبتقدر تتناقش مع بعض. وجزء في رأيي أنا من هدف المشروع ده هو إنه إزاي نستخدم الفيلم عشان نتكلم على الحاجات اللي إحنا كمجتمع ما بنتكلمش عليها مع بعض. وعشان نعمل ده محتاج يكون في حتة حقيقية. يعني حاسس إنه كل المعالجات الافتراضية، أو على الأقل ده مشروعنا يعني، ما أحبش أبدا إن هو يتحول لحاجة افتراضية. يعني كل المعالجات الافتراضية أولا بيبقى فيه، لانه الحاجات بتعيش الى الابد على العالم الافتراضي، فبرضه الناس ما بتتكلمش براحتها تماما. ولانه انت مش قاعد في وش الشخص وما بتقاطعوش بعض وما، يعني فاهم قصدي، ما فيش كده تجربه ان احنا في نفس المكان، او ممكن الثلاثه ياخدوا بعض ويقعدوا على جنب ويدردشوا اكتر يعني. الحاله دي مش موجوده. انا شخصيا حاسس انه تاني، يعني حاسس انه مكاسب الاونلاين هي اونلاين، يعني قصدي هي هتفضل مكاسب خاصه بالوسيط ده، بس مش هينفع تلغي ابدا المساحات التانية. المساحات التانية ليها أهمية مع كل الرقابة والصعوبات، ويعني مع كل المشاكل يعني في الوجود، بس هيفضل في أهمية كبرى للمساحة الحقيقية يعني. وعشان كده يعني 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 انا بقول تاني ان الكورونا حسستنا شخصيا يعني انه لا يا جماعه، لا يعني احنا يمكن لازم نحارب اكتر عشان نحافظ على السينمات، لازم نحارب اكتر عشان نحافظ على النوادي. يعني اكتر وقت الناس حست فيها انها محبوسه ومخنوقه وكده، يعني لما حست انه فعلا الشيء ده اتاخد منهم. وكمان يعني انت ما اعرفش، انت بتتابع نزول فتح السينمات في اصدقائك مثلا على الفيسبوك؟ الذهاب للسينما كانتصار، يعني هو الناس كلها ايوه متصوره انا انتصرت، انا رحت السينما. يعني ده في حد ذاته حاسس انه يعني يعني ده مكسب ان الناس فعلا ادركت، وناس مش سينمائيين يعني ادركت انه لا، ده شيء مهم جدا ان احنا نروح الصاله. تماما، يعني بالظبط. يعني انا شايف انه يعني عشان يعني اول ما استخلصت انا يعني من نقاشنا الممتع اللي انا فعلا يعني حابب نكمل اكتر، بس يعني عشان لضواعي الوقت ووقتك وكده، في انه حاسس انه لسه طبعا المساحة الافتراضية والاونلاين مساحة مهمة جدا جدا، لكن احنا ما بقيناش في تماما في عصر الافتراضات بتاعه بدايات الالفينات وديمقراطيه الوسيط، واللي هو كان حاجه مهمه جدا وقتها. لكن احنا تاكد لنا اعتقد بما لا يدع مجالا من الشك انه المساحه الاونلاين والانترنت هي مساحه وارد جدا يبقى فيها تنافسيه كبيره، وارد يبقى فيها هيمنه، وارد يبقى زغد وضرب وكل، يعني وارد يبقى فيها كل ده.
وفي تقديري الشخصي محتاجين يبقى في مساحات تكمل حوالين المساحة تطرح فيها الأفلام ونشوفها ونقدر نلاقيها بسهولة، ونقدر نلاقي أرشيف السينما اللي هي أقرب لمزاجنا الإنتاجي، مثلا الأفلام المش تجارية والبديلة والمستقلة بسهولة ونتفرج. وده من السياقات حتى مش بس في مصر ولا المنطقة العربية، لكن لا حتى كمان السياقات الجنوبية الأوسع ان احنا نقدر نتفرج على. بس كمان ده لا يلغي تماما انه يبقى في علاقات بين اجساد في مساحات موجودة يتوسطها الفيلم، يعني الناس تقعد على مسافات وتباعد اجتماعي وتتفرج على فيلم وتقعد تتكلم كلمتين. واتمنى نقدر نعمل الحاجات دي قريب ونتناقش، لانه اي خيال انه السينما ممكن تبقى تطور حاجة في العلاقات بين الناس وبين بعض، مش متخيل قوي حاجة بره انه يبقى في مساحة، مش بالضرورة قاعة، مش بالضرورة سينما تجارية، في مساحة فنية في بيت، في اي حاجة، يعني في اي حاجة الناس ممكن تعمل حاجة شبه دي. تاني بشكركم جدا على هذا النقاش، واتمنى الناس لما تسمعنا وتتفرج علينا ما تملش وما تزهقش وما تقلبش على نتفليكس، وتدينا مساحة شوية ندردش معاهم كده. وشكرا جدا ليكم شكرا ونشوفكم ليك على علي خير. جدا جدا. شكرا يا نور. شكرا شكرا يا يا نور، شكرا مصطفى، استمتعت خالص. وانا كمان.